أهلا وسهلا جميعا من أول نيم لآخر نيم. حياكم الله جميعا في صوت الخليج. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ أولا. بسم الله والحمد لله الذي لولاه لما خطى القلم ولا استطاع اللسان أن يتكلم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، من دواعي السرور أنه تم في صوت الخليج استضافة شخصية هامة ومميزة، وهذه فرصة كبيرة لنا طبعا. نرحب بكم كلا باسمه في جلسة المشاهير، وجلستنا اليوم مع المتألق محمد. محمد، أخبارك؟ هل تسمعني؟ هيا أسمعك. أخبارك؟ هل أنت بخير؟ الحمد لله رب العالمين. كيف الحياة معك؟ والله الحمد لله أحسن من هيك ننتظر. الحمد لله على كل حال. اي والله. نبدأ على بركة الله. أي. السؤال الأول: ما هي هوايتك المفضلة؟ والله كرة القدم والسباحة، شوي كتابة خربشات يعني. أكثر حاجة تفضلها؟ أكثر حاجة والله وقتي قليل يعني، بس المساء هيك يعني. ولا مرة شاركت في بطولات أو أشياء أو حصلت إنجازات؟ بس بأيام الدراسة فقط. مم. طيب، ننتقل للسؤال الثاني. ما هو الحلم البعيد الذي لا تستطيع تحقيقه؟ لا إن شاء الله كل شيء نقدر عليه بإذن الله. يعني أنت ما عندك صعب. حلم؟ في عندي ما أحلام مش حلم، بس ما في شيء صعب ما دام متوكلين على رب العالمين. أكيد، هذا طبعا كله بإذن الله. طيب، انتقل معك للسؤال الثالث. ركز معي هنا، تمام؟ تفضل. هل الخوف موجود في حياتك؟ والله الخوف غريزة طبيعية، إجباري البني آدم يخاف، لكن الحمد لله بدك تقول يعني القلب ميت إلا شوي. ها. طيب، ما مصدر هذا الخوف؟ احنا طبعا كلنا عندنا مصادر للخوف، وكل الوازع واحد طبعا فينا يعني حسب يعني حسب الشغله الواحد بيخاف، مو انه بده يكون يعني عنده هاجس من كل شيء. يعني انت ما عندك شيء معين تخاف منه؟ لا الحمد لله ما عندي شيء. الحمد لله. طيب، انتقل معك للسؤال الرابع. تفضل. ما هو آخر موقف جعلك تبكي في شدة وتقع في الحزن؟ والله هي يعني قصه قديمه، لكن ما راح اقدر اقول لك. متى كانت؟ قديم شوي. من سنتين؟ تقريبا. السؤال السادس، تفضل. عفوا الخامس. السؤال الخامس: آخر مرة كذبت ولماذا؟ اخر مره كذبت يا سيدي العزيز، كذبت على هذا نمورتي اني نايم وانا كنت بمكان ثاني. طيب، ليه كذبت أنت عليه؟ كان بك أنت تقول يا صديقي يا نمر، أنا متواجد في المكان هذا. ما بحب ازعل نمورتي، يعني كذبه بيضة. طيب، ما في هو شيء كمان اسمه سوى فيه بيضاء. مقالب كثير يعني. وإن كان، ولكن أنت لازم تكون صادق معاه. يا هي لا كذبة عادية، ما يعني مو محرزة، ما بتستاهل. هو ما هو بيسوي فيه مقالب وهاي الشغلات. يعني حتى هو ما زعل منك أو أخذ في خاطرها أو شيء؟ لا احنا بنتزعل ونتراضى ونتفق مع بعض على ارض الواقع والمواقع.
طيب، ننتقل الآن إلى السؤال السادس. ركز معي هنا جد. تفضل. ما هو سبب دخولك برنامج ألو؟ وما هو هدفك فيه؟ راح الصوت ها؟ الحين تسمعني؟ ما هو سبب شو؟ ما هو سبب دخولك برنامج ألو؟ وما حصرا هو برنامج هدفك فيه؟ حصرا أيوة. برنامج الو. نعم، وما هو هدفك فيه؟ صداقة صراحة، تعرف على ناس جدد، ثقافات جديدة. طبعا احنا ما لنا علاقة بسوالف المزح. عن طريق من دخلت أنت على برنامج ألو؟ عن طريق عازفة الأوتار اللي على مايك رقم 5. ما اسمه؟ ممكن ذكر الأسماء؟ اسمها الآنسة نيهان. طيب. نيهان موجودة؟ نعم. أوكي نيهان انزل. نعم. اخوي محمد، جزاك الله بالخير تفضل. من جديد. سلام عليك يا هلا. الله يسلمك يا رب. مرجعك الى الماضي، الى الخلف، خط خطوتين الى الخلف. كنت من ضمن هواياتك السباحه وكره القدم. طيب يا حسام لو سمحت بعد اذنك يا اخي العزيز الملك. محمد طارق طيروا مع المايك. أولكم محمد، أرحب. تفضل. محمد تسمعني؟ ايه اسمعك معك. بس منتظرين نيهان، يمكن طيران النت. نيهان موجودة؟ نيهان طارق. طيب، تسمعني الحين يا محمد؟ اسمعك زين. طيب، ننتقل للسؤال السابع. تمام، ركز معي هنا لأنه السؤال جد مهم. تفضل. ما هو الشيء الذي لو عاد بك الزمان تريد أن تمحيه كما تمحي الرياح الكتابة على الرمال؟ والله في ناس الواحد تعرف عليهم وتمنى انه ما تعرف عليهم. بس هذا الشيء؟ وترتيني يا نيهان، وترتيني ها. تمام. طيب، يعني أنت تبغى أنك تمحي التعارف مع الأصحاب أو الأصدقاء اللي كانوا قبل معك؟ لا مو شرط اصدقاء واصحاب، يعني احيانا ناس ندمت انك تعرفت عليهم ولا انه تمحيهم من الذاكره بالوجود بالمره. في أحد متواجد معانا في البرنامج هذا؟ ألو؟ لا هم كلهم ناس كويسين لحد الان، ما خبرنا خيرهم من شرهم. إن شاء الله يكونوا كلهم عند حسن ظنك. طيب، السؤال الثامن. تفضل. إذا افتكرت بالاعتذار من شخص، سمعتني؟
والله شخص جرحته أني، لكنه يعني حاول هو، بس أني يعني صديت. ممكن ذكر اسمه خارج إذا البرنامج. لا. خارج البرنامج، ما هو داخل البرامج. لا لا، ما له علاقة بالبرامج. طيب إنه أنت وقت جرحت هذا الشيء أو هذا الشخص مم. كنت تتعمد هذا الشيء والّا مجرد كذا؟ صراحة هيك وهيك يعني. وبعد ما جرحت هذا الشيء هذا الشخص ندمت؟ ولليوم بعدني يعني باقدر أصلح العلاقة، لكن ما بدي. ليه؟ السبب؟ والله ما بعرف. صراحة ما ما في عندك سبب نوايا؟ ما عندك اشتياق ما له؟ في سبب مقنع، لا. طيب السؤال التاسع، تفضل. هل فكرت بالانتقام؟ من تريد الانتقام؟ فكرت، لكني أنا بعدل عن هالفكرة، لأني إذا بدي أنتقم والله بيكون صعب يعني. طيب من؟ يعني بأذي. في شوف أنا البرنامج هنا جديد فكرت في الانتقام من أحد؟ صراحةً لا، أنا انزعجت من ناس كثير، لكني ما فكرتش. ما كان عندك إنه في الأيام إذا مسكت عندهم شيء أو كذا؟ حتى أنا لو إني أمسك مماسك أو أقول لك الCD بتاعك أهو، تمام، ما بافكر. أها، إيه. يعني ما يعني عندك لو أنت هذه النوايا. لا شوف أقول لك عني معلومة، أنا لو تخاصمت مع شخص ويعني وصلت للشيطان الرجيم عدوي نظامي، يعني وتحالف مع إبليس كمان، فمو مستعد مثلًا إذا ماسكه من إيديه أو من كذا إني أذله، أنا باحفظ مكان للوِد والعشرة. يعني أنت مع أن هذا الشخص مثلًا أذاك وسبب لك كل الأشياء هذه، ولكن أنت ظل معاك شيء اسمه الوِد. صح. والحين ما لكن أبغى. أنا لكن أنا إذا درت ظهري تمام، يعني لو إنه كان ذهب اللي وراي أو نادر، خلاص بادير ظهري ما عليني. أوكي. طيب السؤال العاشر طبعًا واللي هو الأخير، ما هي الحكمة سمعتني؟ ما هي الحكمة التي تعلمتها في حياتك؟ والله كثير حكم. أقل واحد يطنش الحمير تعيش أمير. طنش الحمير؟ عن جد تعيش أمير والله. برأيك هذا الشيء لائق إنك تتجاهل الآخرين؟ والله في ناس تستاهل ألعن، في ناس تستاهل حد السيف، بس يعني أنت راحمهم لما تطنشهم. في البرنامج هذا سويت ذا الشيء؟ تجاهلت أحد؟ والله فترة تجاهلت ناس محددة، تمام. بعدين يعني أنا مني ومن حالي رجعت الوضع إنه كطبيعي. طيب، أول شيء جزاك الله كل خير حبيبي محمد.